هقارن بين الفرشتين دول للشعر الكيرلي، واحده للديفينيشن وواحده للفوليوم. هقسم شعري من نص بالظبط من الجزء ده الاول. هقسم شعري اجزاء. انا اوريدي حاطه ليفن وجيل على شعري، هبله بس كده. ودي فرشه الفوليوم. دي اول نص خلص بفرشه الفوليوم، النص ده بقى هيكون الديفينيشن. برضو هنقسمه. دي كريم وليفن فهنبله بس، وبعدين اخد جزء كبير شويه كده، بعدين بالفرشه. انا باخد اجزاء كبيره شويه عشان تعمل ديفينيشن، عشان تجمع خصل كبيره من الشعر مع بعض وتعمل ديفينيشن كويس. والجزء خلص من الديفينيشن، اخر خصله خلاص. وكده شعري خلص. النص ده ديفينيشن والنص ده فوليوم. اعتقد انه واضح فرق حتى وهو مبلول. دلوقتي بقى انشف شعري بالديفيوزر من غير ما اعمله سكرانشنج، يعني هنشفه بالطريقه ديت كده من بعيد، وادي شكل شعري بعد ما نشف. دلوقتي بقى افك الجel كاست. ده الديفينيشن وده الفوليوم. اوريدي الفرق واضح. انتوا بانهو تيم، الفوليوم ولا الديفينيشن؟